Аллахьэу гукӏэгъушӏэу гукӏэгъу зыхэлъым ыцӏэкӏэ тыублэн. أعزائي الطلاب، ننتقل الآن إلى درس جديد وحرف جديد. حرفنا اليوم هو حرف مركب، حرف مركب من الكاف والهمزة. ج، ج، ج باللغة الشركسية إلى معاني كثيرة جدا. بيجي من السوابق وبيجي من اللواحق وبيجي بأول الكلام بآخر الكلام، ولكن إذا إجت مفردة لحالها إلى معنيين أو أكثر كمان. ج جديد، ج ذنب أو إيه ذنب، ج أرض، إيه إلى آخره. إذن ج، ج كاف وهمزة بصير ج، كاف وهمزة بصير ج، ج، ج. ماچ، ماچ قليل، ماچ قليل، ماچ قليل. چنچ، چنچ بيض. نحن بنغلط بنقول چانچ، لا هذا خطأ. چنچ، چنچ بيض، چنچ بيض. ها ها. يجاس، يجاس، ي ضمير ملكية الشخص الثالث المفرد للأشياء. يجاس، جاس له معنيين، المتأخر والمحبوب. جاس، جاس يعني بيجي من الحب والمحبوب. يجاس، يجاس يعني يحبه أو يحبه أو تحبه. أيوة. تشق، تشق اسم علم، اسم علم مفصول حسب الأحرف العلة، ج لحال وشق لحال. تشق معناته ما له معنى مع اسم. مع. في هون قدامنا نص، عنوان النص بيقول ماج، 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 ماج معناته قليل، وماج بيجي كمان بيسموا البنات ماج، كمان بيسموه ماج. ماج هون بنعتبر اسم بنت ماج. ماج، مات، ي. ماج اسم البنت ماج، اسم البنت ماج. مات سلة، أخذناها مات سلة. ي لديها، عندها. الياء هون ضمير الشخص الثالث المفرد، والألف معناته، الألف الهمزة معناته الملك واليد، الملك واليد. ي معناته عنده، ه معناته يده. بما أنه هون ي معناته ضمير الملكية للأشياء، ما للأعضاء جسم الإنسان بسموه ي. إذن ماج، مات ي، ماج البنت لديها سلة، لديها سلة. ماج، مات ي. ماج يماتين، ماج يماتين. سلة ماج، سلة ماج يعني البنت، يمات، ي ضمير الملكية للشخص الثالث المفرد، مات سلة، ين، ين كبير، ين كبير، أخذناها ين كبير. چپس، چپس جديد، چپس جديد، چپس جديد. ماچ يمات ين چپس. سلة ماچ كبيرة وجديدة. ماچ يمات ين چپس. ماچ يمات قاز چنچخر يسخ. ماچ يمات، سلة ماچ يمات، الياء ضمير مركز الشخص الثالث المفرد، مات سلة قاز چنچخر، قاز وز، چنچ بيض، الخاء، الخ جمع، الار التعريف، چنچخر البيض. ماچ يمات قاز چنچخر يسخ، يس معناته موجود فيه، موجود ضمن. يسخ موجودين للجمع، موجودون موجودين. يسخ يسخ. إذن ماچە ماتە في سلة ماچە بيض وز، بيض وز، بيض وز. ماچە يماتە قاز چەنچەخەر يسخ. قاز چەنچەخەر ينخ. چەنچە بيض، چەنچەخەر البيض للجمع. قاز چەنچەخەر بيض الإوز ينخ كبار، ين كبير، ينخ كبار، بصير جمع، لأنه حرف الخي، الخي بآخر الاسم بدل على علامة الجمع. سچنچە سچخنر سچاس. س أنا، چنچە بيض، سچخنر السين أول ضمير يدل على الضمير الشخص المتكلم. شخن، شخن أكل، والآر للتعريف. إذن سيچاس، سيچاس، چاس حب، سي أنا أحب. س چنچە سچخنر سيچاس. أنا أحب أكل البيض. أنا أحب أكل البيض. تشو. هون السين مع الشين بيصير تشي، تشو. السين مع الشين بيصير تشي. الشو. تشقي، چانچ اشخنر يچاس. وأخي أيضا تشقي، وأخي، وأخي چانچ يشخنر يچاس يحب أكل البيض، يحب أكل البيض. تشو، تشقي، أخي، تشق، أي أيضا، الياء هون أيضا، چانچ يشخنر يچاس، چانچ يشخنر يچاس، يحب أكل البيض، يحب أيضا أكل البيض. هون في جملة: ختا چانچ يشخنر زيچاسر. خت من للأشياء. ختا من الذي، ختا من الذي، بصير استفهامي، ختا صار استفهامي. چانچ، چانچ بيض، يشخنر، يشخ، يشخنر الذي، من الذي يحب أكل البيض؟ ختا چانچ اشخنر زيچاسر، اشخنر زيچاسر، اشخنر يأكل، اشخنر الذي يأكل أكل البيض، الذي يحب أكل البيض، زيچاسة، زيچاسة، زي يعني الذي يحب أكل البيض. ختا چانچ يشخنر زيچاسر، ختا چانچ اشخنر زيچاسر. هون بدك تقول سر، س، أما هون أنا عم بفوق، قول فوق، أنا أحب أكل البيض، وهون أخي كمان بحب أكل البيض. إذن الجواب س چانچ سشخنر سيچاس، زي تشو، تشقي، چانچ اشخنر يچاس. تحت في الحروف العادية مع أحرف العلة. الحروف العادية مع أحرف العلة، شو بيعملوا بحروف العلة؟ كيف بيلفظوه؟ ميم وألف بصير ما، ما معناته خذ، خذ. ز، زين وفتحة بصير ز، ز تريث مهلا، ز. چ، چ بصير ذنب، چ بصير جديد، وبصير كمان لاحقة، هلا راح ناخذهم بعدين. د، د مع فعل أمر خيط، د خيط فعل أمر، فعل أمر لازم، د فعل أمر متعدي. د أو بيجي معناته جوز، د جوز. شخ، شخ كل، شخ كل فعل أمر. تخ اكتب كمان فعل أمر، تخ فعل أمر. و قل، و قل. كمان فعل أمر، و ضمير الشخص المخاطب المفرد المخاطب، أو بيجي معناته الضرب. منعيد الكلمات الدرس، منعيد الدرس كله من الأعلى. ج جديد، كاف وهمزة بصير ج، كاف وهمزة بصير ج، تحت مكتوب بالخط الموصل، يعني الخط اليدوي، فوق الخط المطبعي تحت الخط اليدوي. ماج، ماج قليل، ماج قليل. جنج بيض، جنج بيض. يجاس يحب، يجاس هو يحب، ضمير الشخص الثالث يجاس. شق اسم علم، شق اسم علم. قدامنا في نص، عنوان النص ماج. ماج بده يكون اسم البنت ماج. ماج مات يئ، ماج مات يئ، ماج مات يئ. ماج اسم البنت لديها سلة. ماج يمات ين جبس، ماج يمات ين جبس، ماج يمات ين جبس. سلة ماج كبيرة وجديدة، كبيرة وجديدة. ماج يمات قاز جنجخر يسخ، ماج يمات قاز جنجخر يسخ، ماج يمات قاز جنجخر يسخ. سلة ماج يوجد فيها بيض الإوز، فيها بيض إوز. قاز جنجخر يسخ، طبعا جنجخر بصير بالجمع هون، جنجخر. قاز جنجخر ينخ. بيض الوز كبار، بيض الوز كبار. قاز جنجخر ينخ، قاز جنجخر ينخ. بيض الوز الكبار، لأنه هون جمع جنجخر. سجنج سشخنر سيجاس، سجنج سشخنر سيجاس، سجنج سشخنر سيجاس. س أنا ضمير المتكلم، جنج بيض، سشخنر أن أكل أو أحب، يعني أنا أحب أكل البيض، أنا أحب أكل البيض. سجنج سشخنر سيجاس، سيجاس أنا أحبه، سيجاس أنا أحبه. تشو تشقي جانج اشخنري جاس. السين مع الشين بصير تشي. هذا هدول فتنا أيضا بمصطلحات الحروف. السين مع الشين بيلتفظ تشي، ما بصير تقول سشو سشو تشو تشو تشقي. وأخي تشق أيضا جانج يشخنر يجاس، يحب أكل البيض. اشخنر يجاس، يحب أكل البيض. ختا جانج اشخنر زيجاسر. خت إن من للإنسان بني آدمين. ختا من الذي جانج اشخنر، جانج بيض، يشخنر أكل، زيجاسر. من الذي يحب أكل البيض؟ هون عم بيسأل وراه سؤال. ختا صار استفهامي، جملة استفهامية. ختا جانج اشخنر زيجاسر، من الذي يحب أكل البيض؟ بتحسن بتجاوب س، لأن بالنص مكتوب أنا أحب أكل البيض وأخي تشق يحب أكل البيض. إذن شو الجواب بده يكون؟ س جانج شخنر سيجاس سيقوشي سيقوشو تشقوي чӀанкӀа ышхыныр икӀас. هون بننتقل للحروف العادية مع حروف العلة، مع حروف العلة. ما، خذ، ما معناته خذ كمان. ز يعني تريث، مهلا، ز. ج جديد أو ذنب، ج. إذا ما بتجي لحالها هيك بس، أما مع الكلمات إلها معاني كثيرة. د، د جوز، د خيط فعل أمر، د خيط فعل أمر، فعل أمر فعل لازم، د. شخ كل كمان لازم، شخ كل. بعدين تخ اكتب، تخ كمان فعل أمر، كمان فعل لازم. و، و قل، و قل كمان و إله معنى تاني. طبعا هالمعنى ما عاد موجود هالأيام. مثلا وما و يدرس القش، بنعم القش بآلة الدراسة. و، و معناته قل، ومعناته ادرس القش، نعم القش، بحول القش لتبن يعني معناته. وطبعا هو معناته أنت، ومعناته طقس، وهكذا. الآن ننتقل إلى القواعد والكلمات. الكلمات: ماجأ قليل، ماجأ قليل، ماجأ قليل. عكس ب كثير، ب كثير، ب كثير. چنچة بيض، چنچة بيضة وحدة، چنچة بيضة وحدة، چنچة بيض، چنچة بيضة، چنچة بيضة، چنچة بيضة. يچاس، يچاس، الياء ضمير ملك الشخص الثالث، چاس يحبه أو المتأخر أو الأخير. يچاس يحب، يچاس يحب. چبس جديد، چبس جديد، چبس جديد. ين، ينخ، ين كبير، ينخ كبار، جمع كبير كبار، ينخ كبار، ينخ كبار. ز تمهل، تريث، ز تمهل، تريث، ز تمهل، تريث. وقل، وفعل أمر، قل، وقل. أخ، انقل بعيدا، أخ، انقل من هنا، أبعد، أخ، أبعد. ش، اعمل، اصنع. ش، في ش، في ش، ش بيفوت بالتعليم، ش بيفوت بالصناعة اليدوية. ش، اعمل، اصنع، اعمل، اصنع، ش، اعمل، اصنع. منعيد الكلمات: ماچ قليل، ب كثير، چنچ بيضة، يچاس يحب، چبس جديد، ينخ كبار، ز تمهل تريث، و قل، أخ انقل بعيدا، ش اعمل، اصنع. أما ننتقل الآن إلى دروس القواعد. القواعد اليوم هو الحروف المهموزة. القواعد، الحروف المهموسة. زرت واغم فدو أدغى أدغى تخبزة ما قكر تقوشغك مقزيشة خمرة مقزراشة خمرة مقزيشة خر تشتاغك مقزراشة خري شوغوشغك مقچانخر مقدغخر چير زفاس إذا قاورة ماقكر نيبا أوز يتر چير زفاس إذا قاورة ماقكرار حرف كرارك. إذا ننتقل الآن إلى الحروف المهموزة. أه، أه، هذا من الحروف المهموزة، فيه همزة. أو كمان حرف مهموز. بأ حرف مهموز. كل حرف إله، كل يعني حرف فيها حرف مزدوج فيها الهمزة بسموه مهموز. بو، ط، طو، ܨ، ጭ، ሽ، ሽኦ، ܠ، ጨ، ܩܘ، ܩܘ. إذا منعيد. أ معناته إيد ومعناته يملك. أو معناته ثغر، ثغر ميناء. ب، ب فرشة. بو ما له معنى، يعني جاي هيك بس يفرجونا حروف العلة. ط، ط كبش الغنم. طو، طو بيجي معنا اثنين، طو اثنين، اثنين. ܨ اسم، ܨ اسم بيجي قمل. ጭ معناته أسفل الشيء، ጭ أسفل. ሽ أعمل، ሽ أعمل. شو، شو جيد، شو جيد. رجل. ጭ كمان جديد أخذنا. كو، كو ما له معنى، منفرد لحاله. إذن أعزائي الطلاب نعيد الكلمات والأحرف من الأول. ماጭ قليل، ب كثير، ጨንጨ بيض، ይጫስ يحب، ጨብስ جديد، ይንኽ ين كبير، ينخ كبار، صار في جمع. ز تريث، ز تمهل، و قل، و قل، أخ ابعد، أبعد، انقل بعيدا، أخ أبعد، ش أعمل، أعمل، اصنع. الآن نأتي إلى الأحرف المهموزة. الأحرف المهموزة: أ يملك ويد، أ ثغر، ب فرشة، بو، بو ما له معنى، منفرد لحاله. ط كبش أو احفر، فعل أمر كمان. ط كبش الغنم، ذكر الغنم الكبير. ط واحفر كمان. ط اثنين، ط اثنين. ܨ اسم أو قمل. ܨ. ጭ أسفل أو أرض أو هيك شيء معناته. بعد ش اعمل، شو جيد، شو جيد. أحب كمان بيجي معناته شو كمان أحب، كلمة بيجي كلمة مركبة. ش رجل، ش رجل. ጭ، ጭ مثل ما قلنا معناته ذنب ومعناته جديد. كو، كو معناته ما له معنى، بس هون عم بفرجينا الج هذا متى ما اجى بعده حرف واو، متى ما اجى بعده حرف واو بصير بدال الج بصير كو. أرجو أن تنتبهوا لهالناحية. ج، ج جديد، إذا اجى وراه حرف الواو المفتوحة أو الواو المضمومة بصير كو، بصير كو. أيضا إذا اجى قدامه حرف الشين كمان بصير ك، ك، ما هو ج، ك، ك. مثلا شك، شك. إذا بنعيد أيضا: أ، أو، ب، بو، ط، طو، ܨ، ጭ، ሽ، شو، ܠ، ጭ، ቁ. إلى هنا أعزائي الطلاب ننتهي من درس هذا اليوم، واليوم خلصنا الحروف، الحروف العلة والحروف الجهورية والحروف الصماء والحروف المهموزة. هالحروف هذول يعني لازم تاخذوا فكرة عنهم، لأنه بكرة بالقواعد كتير بينفعوكم مشان تعرفوا شو هن الضمائر الدالة على الأشخاص اللي بدكم تحطوا قدام كل صنف من الأصناف من الحروف. Непэ тидесэ моджэ щытэухы, лъэшэу шъутщэгугъы мы гущыӏэу къэтхагъэхэр шъуидэт тхалъэмэ адэшъутхэнэу ыкӏи мы мэкъэ чыер зэфашӏызэ къаӏорэ макъэхэр зэкӏэ дахэу зэжъугъэшӏэнэу, ахэр зэжъугъашӏэмэ гущыӏэнымкӏэ ишӏогъэшхо къэкӏот. Тхьэ шъуегъэпсэух, шъопсаоу шъутхъэжьэу Тхьэм шъущегъаӏ.